السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احوال جيدة. غادي نقدم لكم اليوم وصفه اللي كنديرها باش كنكون غدا للحمام، يعني للشعر، كترطبو وكتلينو كتحيد منه داك التقصف. هنايا كما شفتوا البارح درت، غادي نوريكم الفيديو ديال هنايا الكثيرة درت عليها المطايب وخليتها ليلة كاملة، كتولي بحال هكا البنات، تولي بحال الثلج. ديما كنستعملها الصراحة، كترطب الشعر مزيان وما كتخليش فيه داك الشنيتفات، هنايا عندنا الياغورت الطبيعي اي نوع، وهنايا الزيت البنات اللي كنت استعملت. غادي نحط لكم في اما في داك le i اللي كتجي في وسط الفيديو او في صندوق الوصف. على بركة الله غادي ضروري خصنا البنات خلاط كهربائي. غادي نوضع هاد الكثيرة هنايا كاملة. ضروري البنات خاص خلاط كهربائي، لان ما كانش خلاط كهربائي يعني ما نحصلوش على داك اللي كتعطي داك كتولي لينه. هنايا غادي نضيف على حسب طول الشعر، غادي نضيف ملعقتين من الياغورت الطبيعي على حسب البنات طول الشعر. بغيتو تضيفوا حتى الا كان الشعر ديالكم يعني متضرر بزاف ممكن اضافه يعني قابسه كاملة، داك الحك كامل. وهنايا كما كتشوفوا البنات الزيت، شوفي راه وجد عندي، غادي نوضع واحد الكمية ديال ملعقة كبيرة. غادي البنات غادي نطحن هاد الوصفة او غادي نخلط هاد الوصفة مزيان، غنضربها بالضرب الكهربائي واحد 5 دقائق حتى غادي نحصل على واحد الكريم، وغادي نعاود نتلاقى معكم باش نوريكم كيفاش كتجي وطريقه الاستعمال. يعني طريقه سهلة البنات، كنوضعوا هذاك الكثيرة كنوضعوها في الماء وغادي نسدو عليها بالسلوفان. يعني كنسدوها البنات بحال هكا وكنخليوها ليلة كاملة. انا ما درتش الكثيرة بزاف، وان شاء الله غدا وغادي نكمل معكم الوصفة الى حيانا الله. بعد ما طحناها كما شفتوا راني صورت لكم بعد المقتطفات. غادي هانتوما كي كتجي بعدها، شتي كتولي بحال هكا على شكل ماسك. غادي نخويها هنايا كاملة وغادي نبدا نستعملها على الشعر ديالي خصلة خصلة. غادي نخليها البنات من ساعة الى ساعتين، ممكن البنات تستعملها مرتين في الاسبوع، وايضا صالحه للشعر المصبوغ والشعر الاسود، اي يعني جميع انواع الشعر الدهني. والبنات يعني هانتوما كما كتشوفوا يعني كتعطي واحد اللي دغيا كتطلق في الشعر، واصلا سهلة في الغسيل، يعني ماشي صعيبة اللي غنقولوا غادي توحل في الشعر هذه، وكترطب البنات الشعر كتردو رائع. كنتمنى البنات تجربوا هذه الوصفة. وبالنسبة للزيوت او الزيت اللي استعملت انا، ممكن التعويض ديالو باي زيت عندكم، زيت الخروع، زيت الكوك، زيت الافوكا، اي زيت عندكم. كنتمنى البنات تجربوا الوصفة، وان شاء الله وصفه قادمة تكون عاوتاني مفيدة وتكون مجربه من وصفاتي انا انتصار بيوتي. بالسلامة عليكم، وتابعوني في سناب شات والانستغرام.